أزول في الأول مرحبا يسوانا في غيتو مكال تدرت نات عباس تدرت في نوضل الثورانية 19 أخي كلمة تدرت جات الجامع أقديم نعطي مسجدة تقديم تتوافنا 1923 في زونفيرون ساقي قلعن وليد نزارون داكو يقضو خديم يفدي الحاطاس يفد بديك لاج ما ساقي في ذاك شونجمون كورا كنا قارن يفد خمس كان دافو ذاك نيلاق شبح حمود مونس شبح فدار فنسان ان شاء الله ذا دياوي اتبعن او كي كارتين النظام تذر النظام ايوا كنا نفكود ما جديد يثمرت القبايل سويد ما كا جديد سويد ما كي شبحن سويد ما كي نورن يسرن عايشه غير من الرجال باسكو ثورا كيما تقدم التوريزم كاين ساعد وتمور تدفا كاين ساعد الور التوريزم كان تمازيغ نغ تقبايلي نغ باش قام طونك بوبل ميلينير نغ باش قام كي الحضارات كيلا كراكال دونك منات نسوق ثلاثنات نسوق برا اش نفكوت النظام بلي كنبني الجنس ينظم الجنس يخدم الجنس اللي تساوي تللي ماشي الجنس كينير يرمس لنا كرا وين خمي كذا العالي ليني الهان مرحبا به وني غلظان اش نفكافو هذيك كذا نتاعنا ذرا افوس فوس تاعكم تاتيفوس ان شاء الله هاني لي نقومك ان شاء الله تنمر فيك كمان زول مرة في الأول مساء الخير في الأول أقلاغ كثير غيلتو مكال يعني إذا إلاني فراج تسكن انتي غيلتو مكال سني زول مرة في اللاسنا كيف أقلاغ نفرح طاس سلقديش ذوكلا انتي غيلتو مكال يعني إذا ثغرينو ماس الحلو يون ونازور يون يقدش نقلبوه ما اسوسياتيف يعني إذا تدرت متسعى ورا لاسوسياسيون كدينا تدرت يموتن لاسوسياسيون تذوكلي تسافات تدرت مثلا سوالي ماشي كان تسافات مثلا سياقي تسافات الرشاقي تسافات القران تسافات الشطوح تسافات دونك ثغرين وكي في مناطقنا تاع عباس إوا كنا تذوكلنا كل جهد نسن يوين العالي إوا كنا يلي ونادي قدش كثا درتيس اما كي جهه مبوشليل اما كي جهه كي غير العلي اما كي جهه انا فرسي انا في الدوكي ثرثو ذرينا ولا شمس هكا كايراش انفك افوس بكفوس تاعكم تزاينه تيفسوس يا راش افوس بكفوس تاعكم تزاينه تيفسوس افوس بكفوس تاعكم تزاينه تيفسوس افوس بكفوس l'association de Warash Tadar تهجم ضربة القديشات بولار essentiel que la période de confinement on a profité l'occasion أني دنا كده القديشات اللي قربعة le premier vers la rénovation تدرت les quartiers les anciens quartiers تدرت تقديم même دعنك les quartiers جديد دعني question de rénovation et de décoration traditionnelle فكذا تمن زوث في القديش ويسين سي ان فوراج داني لونسي نساعد جوري مثل لونسي مثل طرافو تكملا سي ان فوراج ليس عن لا ديستونس 100 متر اكزاكتومون بلو بريسيزامون لي ديتاي نظن دي مديمات نعم زياده كي شي طعم تي الحق اول le troisième projet c'est une aire de jeu et كنت ولا ما كنت les réseaux sociaux partager des vidéos le projet qui est au niveau de la cité c'est une aire de jeu pour enfants c'est un moyen de détente et le dernier projet plus précisément qui est précisément les détails c'est qu'on prépare une salle informatique et une salle de cours de soutien et ولاش تدار ça sera une salle ديالين وراش تدارت universitaire تلحق دي كور دو سوار يوراش يدين كونديدا بور اكزامان ميم اللي قادرين نزرع خصن نروح نردينا سي تو لو موند كونسيرني لا سال لي قلنا بريسك ليطاب فينال الوغ قلنا عندنا لا فينيسيون كان ديالنا اخر بوسال اكسلونسي اي اون فا لونسي اون انيسياتيف نيدا نخدم لي كور
les 4 années moyennes, les bacheliers, les Saadines, le mois de septembre, prochainement, il y aura un enlèvement des précautions à propos du confinement Covid-19, plus précisément. الزول في الاول مزلاق تغطي مقلان دملان اما لاقي ما برا اما ليترونجيان دملان نكوني كنت والا صافي من كوماسي لي تروفوا كويس كوماسي لي نطواراج لي تورطوار ديال فيليندي ماشي المدرسه شي جان نروح نخدم لي بروجي دابا لي بروجي كيبداو دار ماكا نغيت ولا ماكا كلا فيديو ثورا نفد فواد نفد خصن يتدار فيها ومن بعد نفد عندنا تمثال الا يعني لا قنطرتي تشويت هكا ثوالي ما سبوس هكا راه شهورين راه هكا ومن بعد نيك لي كاترياماني زوينات ودا شحال ديال الباك ولا شان دار غرض نخمس لا دوموند ديال الميل في لا سال داكتيفيتي هنا باش اختي ديف كان صغر دكاس لا اللي جا الله يبارك في اليونيفرسيتي فغانا صغرا اللي جانا باش نبريباري من 3 ساعتين ثورة مازال تجي في كار الميل هكا فينالمون كلا يبان بلي تصورات لا سال داكتيفيتي هنا تصورات نكار قرا نخدم لا ساطا جات نقول باش كرشنا غادغر باش نسوق على سواس و تي السنين نغلا المناج نفد رشنا صواح قارن ماشي صواح قارن ولا شاف 90 تحديث هكا نكر نيسا نخدم ار دو جو ديال يوكسر يورشنا ورش تيلطون كان زودنا با بروبليم فهمتي سير يلعب ولا يلعب ومن بعد نيتولا رانيك ما الا وضع الا نوض في كاك عفله في الحفل جات تكسر عفله انا السقومه انا بينات يا با بروبليم نخدمو ويسي اقلا بري باش نخدم ويسين لي دو جونان ويسين باش نسقر نسقر في ورق شو تروح يوم السقومه ما درجه ديوران غنريف على الحال ثلاثه نظن ثوالا ما كنت ثوالا بداك صار بروبليم كوامان بروبليم امانه قلنا حتى الله يبارك لا خصنا هو من كيسي اقلا صافي واحد اسبوع ساكين كنت تحويش عندنا رجل فيه نقول له سقيسين تحويش صافي واحد اسبوع ساكين ماشي على سميت في ديك الشهور اللي راح نقيس راح ندير له نفاد كان ندير له امانه على حسب المسناون نفاد ديك الزروع نور لا واحد الى الفير لكن تقارن المسناون دو يقسم يصلح مليح لما نحلو نكون ثورة خلاص يومين كاين ديماري غيرزا ونخدم ان شاء الله ما يسبق ربي نفاد ما نحلو ان شاء الله لما نتيسي غنخدم 3 لواء نسقر مناقي الغشي هكا نولي كوندويت نخدم لواء تصاوب من دينا ان شاء الله ما يسبق ربي الى بروجي وس 4 تاكيد من قركات تبدا تقديد اثنى رقعه كويس بغينا تخص اما بغينا ديكوراكين كلابان كراميل انا كويس
البلان ذاك يقلكم تدر تيغيتو مكال اين تزرب مكاثورة الغياز لا كوندويت برانسيبال راه ديروهن بريزيرفوار برانسيبال ارتليوا رايلين ان بو بارتو يول هاتيلي زات الجامع قرنا ستالا ومكال ومن بعد نكتي النظام ستالا مقلل تنقالو هاتيلي قرنا ستالا تعزلت دايني في خدمنا كاكينا لي فولونتير كاينا الله غالب ذكوات يحمل الحال وراك لا نخدم بالكيض وهذا ما كان أثال قامانيم وذك الفذودي سماضون اتوالغ في الخيالي هيا شرشور يهري في العظون أثال قامانيم وذك الفذودي سماضون اتوالغ في الخيالي هيا شرشور يهري في العظون أطفن غرقا ذي التخميمة تسمى كل شابون Anida كتزرع ماكويت يموكيري ماناج يوراونا ماناج انا يسمح لي يوراونا هذولا دينا هذا الزهون دينا فهمتي ذاكي لي ممبر دو لاسوسياسيون جونيس اكسيون اي انفستيسمون اسبوار فند بلي وتخميم لا كان في ولدان وتخميم لا كان فراشي بشطول كتخميم من داغين في كادي قارن في كادي قدشم دي تبوسني ايه وين من دكواياكي خمن اتهكين ان اسباس تبوسني ان اسباس دو سافوار ايوا كان لي جون ناغي قارن يتبريبارين لي كلاس دي زيكزامان ساسوا نيفو تيرمينال نيفو البوم نيفو سيزيام اني لا كراكو يخدم لا فورماسيون لا كراكو يخدم دي تبوسني اون جينيرال هكا ناس ان اسباس اني ذا راه يعيوني ماليس اني ذا غير يغار اني ذا غير يكمل تبوسني ناس اني ذا غير بريباري لي زيكزامان ناس اون تو ترونكيليتي المنطقه كينا الطلب
كراكوين إكزبرن أدي مودان بلوس ما أدي مود زيادة البروجي يعني اون سال دو كور أني دا يزمر هذا غادي يعاون سوين لان كساسوا الماتريال كساسوا سلي ميكرو اورديناتور ناقص لي الليفر ناقص وين لان أسلي لي مرحبا يسلوا عوانينك يوكن الراو تبدا ذاك التيريتو كاز الغرن التوسع بوسلسل واثناف ازكى صحيح تنمير دنوات يعطيك الصحة. ورهدون نثنى السويد أطس سيف السوريض نثنى الجذرة يركان ورهدون نثنى السفيض سلهي فيثن تريض كل وسر فيدي يتبان أي غري وفحل ردود صيد سير بورت الريض لا معنى السبان ثبان خطر ذل انتي ذليض سيق وسمية بنيض زيمور يلي